السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم نشوفوا الصفحتين 110 و 111 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الرابع ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا اكتيفيتي اورال، الأنشطة الشفوية، لاغريكولتور، لاندستري اي لو كوميرس، يعني الفلاحة، الصناعة والتجارة. هذا هو لو تيم ديال الوحدة الرابعة اللي بدينا فيها. لوبجيكتيف دو كومونيكاسيون، الهدف ديال التواصل هو سانفورمي، يعني تاخذ معلومات، انفورمي تعطي معلومات سور لاغريكولتور، حول الفلاحة، حول الصناعة وحول التجارة. لاحظوا جيدا هذه الصورة هذه اللي عندنا، كنلاحظوا كاينه واحد الضيعة فلاحية، هاد الفيرما، وهذا هو مول الضيعة. وكنلاحظوا هنا الولد والبنت كياخذوا دي نوت، يعني كيسولوا شي اسئله وكيسجلوا في هذا الدفتر ديالهم. واضح؟ اذا شنو الاسئله ديال لوبسيرفاسيون اللي يقدر يطرح علينا الاستاذ او الاستاذه؟ اسئله الملاحظه. اذا يقول لك كومبيان y a-t-il de personnages dans cette image؟ شحال كاينه من شخصيه في هذه الصوره؟ تقول له il y a 3 personnages، il y a 3 personnages dans cette image. يقول لك où se trouve-t-il؟ اين يتواجدون؟ فين كيتواجدوا هاد الناس هادو، هاد الشخصيات؟ تقول له ils sont dans une ferme، هم في واحد الفيرما، في واحد الضيعه. ils sont dans une ferme. يسولك يقدر que font-ils؟ شنو كيديروا؟ شنو كتلاحظ انهم كيديروا؟ ils se parlent، كيهضروا مع بعضياتهم. ils discutent، يعني كيتناقشوا، ولا ils communiquent، يعني كيتواصلوا. على من غادي يكونوا كيهضروا؟ à votre avis à propos de quoi parle-t-il؟ في رأيك على من كيكونوا كيهضروا؟ peut-être ils parlent à propos de la ferme، des vaches، de l'agriculture، الفلاحة. هنا دي زورونجير، ربما هادو أشجار ديال البرتقال. إذا غالبا غادي يهضروا على هاد الشيء. حنا نشوفوا لو ديالوغ من خلاله نعرفوا على واش كيهضروا هاد الناس. نشوفوا لو ديالوغ. إسراء et عبد الرحمن. إذا غتكون هذه هي إسراء وهذا هو عبد الرحمن. إسراء et عبد الرحمن prépare، كيوجدوا ان بروجي دو كلاس، كيوجدوا واحد المشروع القسم سور لاغريكولتور، حول الفلاحة. ils visitent، هم يزورون une ferme، يزورون ضيعة، فيرما. ils interrogent le fermier، يعني كيسولوا هذاك عامل الضيعة، صاحب الضيعة كيتسمى لو فيرمي، حيت عنده اون فيرم كيتسمى ان فيرمي. نشوفوا لو ديالوغ اللي دار بيناتهم. شنو فيه؟ إسراء شنو قالت؟ قالت bonjour monsieur، pouvez-vous nous informer sur les produits agricoles de cette ferme؟ واش تقدر تعطينا، صباح الخير سيدي، واش تقدر، هل يمكن أن تعطينا معلومات، nous informer sur les produits، حول المنتجات الفلاحية، de cette ferme، ديال هاد الضيعة. يعني مثلا هاد الضيعة هادي ديالك اشنو كتنتج لينا، شنو كتعطينا؟ لو فيرميي شنو قال لها؟ قال لها افيك بليزير، يعني على الرحب والسعة، مرحبا. افيك بليزير مي زونفون، مرحبا أطفالي، وليداتي. ici هنا يعني في لا فيرم، je cultive des céréales. cultive يعني أنا كنجني الحبوب، يعني كندير الحبوب، دي سيريال. الحبوب فيه القمح والذرة والشعير، كاع كيتجمعوا كيتسموا حبوب. دي ليغوم، وكنجني أيضا يعني عنده الخضر، دي ليغوم اي دي زوليف، والزيتون. واضح؟ إذا عنده شنو؟ عنده الحبوب والخضر والزيتون. عبد الرحمن شنو قال له؟ اي لي زارغانيي vous les cultivez؟ قال لها وشجرة الأرغان واش كتجني حتى هي؟ واش عندك زعما حتى شجرة الأرغان هنايا في الفيرما؟ لو فيرميي قال له je viens juste de planter une centaine. قال له يلاه je viens juste، يعني يلاه بحرا فين زرعت واحد 100، يعني بحرا زرعت واحد 100 شجرة ديال الأرغان. قال له d'ici quelques années، من واحد بعض السنوات، je pourrais produire l'huile d'argan، نقدر je pourrais produire، ننتج زيت الأرغان. إسراء شنو قالت له؟ à quoi servent ces tuyaux؟ شافت بزاف ديال التيوات في الأرض، قالت له لاش كيصلحوا هاد التيوات؟ يعني هاد الأنابيب البلاستيكية لاش خدامة، علاش كدير بها؟ à quoi servent ces tuyaux؟ le fermier شنو قال لها؟ c'est un système d'irrigation moderne، قال لها إنه نظام ديال السقي عصري.
il me permet, il me permet de bien exploiter يسمح لي بالاستغلال الجيد exploitation والاستغلال الجيد ديال الماء ديال السد de bien exploiter l'eau du barrage يعني الماء ديال السد كنجيبو بدوك التيوات وكنسقي عبد الرحمن شنو قال له et qu'est-ce qu'il y a dans cette écurie وشنو كاين في هاد الاستابل écurie راه كنقولوها حتى حنايا بالدارجه كنقولوا الكوري écurie شنو كاين في هاد الكوري cette écurie يعني هاد الاستابل le fermier شنو قال des vaches كاينه ابقار pour la production du lait كاينه ابقار اللي كتنتج لينا الحليب les deux enfants الوليدات بجوج شنو قالوا merci beaucoup monsieur شكرا كثيرا سيدي le fermier قال لهم bon courage mes enfants حظ سعيد ايها الاطفال يا اطفالي واضح نعاودوا نقراو هاد لو ديالوغ Isra et Abdelrahman préparent un projet de classe sur l'agriculture. Ils visitent une ferme, ils interrogent le fermier. Le dialogue. Bonjour monsieur, pouvez-vous nous informer sur les produits agricoles de cette ferme? Avec plaisir mes enfants. Ici, je cultive des céréales, des légumes et des olives. Et les arganiers, vous les cultivez? Je viens juste de planter une centaine. D'ici quelques années, je pourrai produire l'huile d'argan. À quoi servent ces tuyaux? C'est un système d'irrigation moderne. Il me permet de bien exploiter l'eau du barrage. Et qu'est-ce qu'il y a dans cette écurie? Des vaches pour la production du lait. Merci beaucoup, monsieur. Bon courage, mes enfants. نعاودو نقراو بكلمة هذا الديالوغ. Isra et Abdelrahman préparent un projet de classe sur l'agriculture. Ils visitent une ferme. Ils interrogent le fermier. Dialogue. Bonjour, monsieur. Pouvez-vous nous informer sur les produits agricoles de cette ferme? Avec plaisir, mes enfants. Et si je cultive des céréales, des légumes et des olives. Et les arganiers, vous les cultivez? Je viens juste de planter une centaine. D'ici quelques années, je pourrai produire l'huile d'argan. À quoi servent ces tuyaux? C'est un système d'irrigation moderne. Il me permet de bien exploiter l'eau du barrage. Et qu'est-ce qu'il y a dans cette écurie? Des vaches pour la production du lait. Merci beaucoup, monsieur. Bon courage, mes enfants. ثم يسولك الاستاذ مور ما سمعتوا لو ديالوغ سمعتوا حفظوا دوك الادوار ديالكم كل واحد فيكم غيدير الدور كاين اللي غيدير الدور ديال اسراء كاين اللي غيدير الدور ديال لو فيرميي كاين اللي غيدير الدور ديال عبد الرحمن حاولوا تحفظوا هاد الادوار هادو باش تاديوهم بشكل جيد بالنسبه الاسئله يقدر يسول لك الاستاذ يقول كومبيان ياتيل دو بيرسوناج دون سو ديالوغ شحال كاينه من شخصيه في هاد الحوار غتقولوا دون سو ديالوغ il y a 3 personnages كاينه 3 ديال الشخصيات غيقول لك كومون سابيل لي دو زونفون شنو سميت الجوج اطفال غتقول له
il s'appelle Isra et Abdelrahman سميتهم إسراء وعبد يقول لك مثلا qui parle dans ce dialogue شكون اللي كيهضر في هذا الحوار تقول له ce sont إسراء عبد et le fermier qui parlent dans ce dialogue où se trouvent les personnages du dialogue تقول ils sont dans une ferme راهم في واحد الفيرما فين كيتواجدوا الشخصيات راهم في واحد الفيرما que font les deux enfants شنو كيديروا جوج اطفال تقول له ils sont dans une ferme et ils préparent un projet de classe راهم في واحد الضيعه كيوجدوا مشروع القسم un projet de classe sur l'agriculture et il interroge le fermier حول الفلاحه وراهم كيسولوا هذاك le fermier هذاك صاحب الضيعه واضح وهكا كملنا لو ديالوج اللي عندنا في الصفحه 110 و الصفحه 111 الى اللقاء